المفترض كمان ان الفنانه الشابه حسنه سيف الدين هتتالق في شهر رمضان اللي جاي في عملين. اول مسلسل هو مسلسل كيك على العالي اللي هو دلوقتي بيتم تصويره، اما المسلسل الثاني فهو مسلسل ستائر الخوف اللي هتشارك في بطولته مع النجم عزت العلايلي وكمان الفنانه الجميله صابرين. تعالوا في التقرير اللي جاي نشوف لقائنا بالفنانه حسنه سيف الدين عشان تكلمنا عن العملين اللي هتشارك في بطولتهم في شهر رمضان اللي جاي، وكمان تكلمنا عن اخر اخبارها الفنيه ونرجع لكم تاني. عندي مسلسل كيكة على العالي دوت إخراج طبعا أستاذ نادر جلال. هو بطولة مجموعة شبابية كلنا، أحمد صفوت، حسن رداد، أيتن عامر، ميس حمدان، يعني في مجموعة كبيرة موجودة، وطبعا على رأسنا كلنا النجم الجميل صلاح عبد الله. أنا دوري شوية مختلف في العمل دوت، طالعة بدور شرانية شوية شرانية حبتين. بالنسبة لي برضو دور جديد ومبسوطة بالتجربة. التركة انك تجيب حد ملامحه مش شرانية وتلاقيه شراني فخليها مفاجأة. فدوت عندي العمل الأولاني كيكة على عالي، وعندي عمل تاني انتهيت من تصوير جزء كتير منه وفاضل لنا جزء صغير اسمه ستائر الخوف. دوت بطولة لا خالص، دوت بطولة الفنانة الجميلة صابرين وأستاذ عزت العلايلي والفنانة أمل رزق، ومعانا مجموعة برضو كبيرة مش عايزة أنسى حد. هو المسلسل عبارة عن بانسيون أو أوتيل في وسط البلد بتملكه طبعا الفنانة صابرين وجوزها عزت العلايلي، وكلها ساكن في الأوتيل دوت ليه قصة لوحده. فأنا من ضمن طبعا سكان الأوتيل، عاملة دور فلة فلة دي جديدة قوي برضو عاملة فلة، المفروض إنه فلة ديت هي بتشتغل في صالة ونفسها تبقى نجمة الصالة، والإفيه بقى إنها ما بتعرفش ترقص أصلا يعني فانت مش متخيل الموقف، تقعد بقى تتمرن وعايزه تبقى النجمه وبتاع، بس يعني دور لطيف وحلو. وهي للاسف علشان خاطر انها توصل اللي هي عايزاه بتأذي صاحبتها اللي بتشتغل معاها، بس بعدين بعد كده بيحصل تحول بقى تام للشخصيه دي. فانا عاجبني الدور لانه هو في تحول في الشخصيه يعني اكستريم يعني. ويا رب برضو ان شاء الله يعجبكم. خطة ثابتة وواثقة بتسير فيها الفنانة حسنة سيف الدين في مشوارها الفني سواء كان في السينما أو التلفزيون. ده طبعا الكلام اللي قالته من خلال لقائنا بيها، وقالت كمان ان احنا المفترض نشوف لها فيلم قريب جدا. الفيلم ده هيكون إنتاج أردني أمريكي. تعالوا في التقرير اللي جاي نكمل لقائنا بالفنانة حسنة سيف الدين عشان تكلمنا أكتر عن الفيلم وكمان تكلمنا عن حاجات تانية كتير. تعالوا نشوف التقرير ونرجع لكم تاني. مبسوطة بالتراك اللي أنا ماشية عليه. مش شايفة إن أنا ولا مستعجلة ولا بطيئة، ماشية زي ما أنا عايزة بالظبط. عندي كمان في فيلم عاملاه في الأردن، المفروض المخرجة بتاعته المخرجة أماني أبو رمضان الشوا، هي مخرجة فلسطينية كندية. الفيلم هيبقى فيلم كندي أمريكي، بس هيتصور في الأردن في الوادي رم في الصحراء الأردنية، وأنا عاملة الجزئية العربية اللي في الفيلم. سافرت الأردن علشان الاجتماعات بتاعة الفيلم والتحضيرات وكده اهو. بس أنا بالعكس شايفة إن هو هيبقى بالنسبة لي فرصة حلوة، لأنه طبعا هو هيتعرض مهرجانات عالمية ومعايا كل الكاست أجانب. فبرضه تجربة كويسة إنه الممثل يعني يتعامل مع ستاف كتير يعني من بلاد تانية وكده.
كان معروض عليا فيلم يعني بطولة مطلقة. أنا كنت شايفة إن أنا يمكن مش مستعدة شوية للخطوة دي دلوقتي. فضلت إن أنا يبقى الفيلم بطولة جماعية، إنه إحنا كلنا شباب مع بعض ونقدم حاجة مع بعض. السينما بالذات بخاف منها شوية، لأنه الفوكس على السينما بيبقى مختلف شوية عن المسلسلات. أنا برفض أعمل الأفلام اللي بتبقى معمولة فقط لإثارة غرائز الناس أو الشباب خاصة. يعني ما بحبش أدخل أعمل فيلم بس عشان كده. يعني أنا ما عنديش مانع طبعا، الفن في الأول وفي الآخر ما فيهوش ليميت، تمام، بس يبقى في الأول في قصة، أما ما بقاش أنا داخلة بعمل حاجة بس هو ده الأساس.